السلام عليكم. متابعي المحترمين، أرحب بكم في هذا الدرس الجديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين الناطقين باللغة العربية. في درس اليوم سوف نتعلم عبارة صغيرة جدا لكنها هامة جدا في اللغة الفرنسية، وهي عبارة إليا. تتكون هذه العبارة من 3 أجزاء. الجزء الأول هو كلمة إيل، الضمير الذي تعلمناه في الدروس الماضية. الكلمة الثانية تتكون من حرف واحد وهو الحرف Y. الكلمة الثالثة تتكون أيضا من حرف واحد وهو A، وهي تمثل le verbe avoir au présent، الفعل avoir مصرفا في الحاضر، طبعا مع الضمير il الذي لدينا في العبارة. عبارة إيليا تعني في اللغة العربية بكل بساطة هناك أو يوجد. مثلا عندما نقول في اللغة العربية هناك كتاب تحت الطاولة، أو يوجد كتاب تحت الطاولة. إذا أردنا أن نقول هذه العبارة باللغة الفرنسية فسنستعمل عبارة إليا ثم نتابع الجملة حسب ما لدينا فيها. لكي نتعلم استعمال هذه العبارة بشكل جيد فلنتابع هذه الجمل. Il y a un nouveau livre sur le bureau. Il y a un nouveau livre sur le bureau. تلاحظ عزيزي المتابع أنك قادر على فهم الجملة. عندما نقول un nouveau livre sur le bureau فهذا يعني كتاب جديد على المكتب، لكن مع إضافة العبارة الجديدة il y a سنقول في اللغة العربية يوجد كتاب جديد على المكتب، أو هناك كتاب جديد على المكتب. un nouveau livre كتاب جديد sur le bureau على المكتب. مع إضافة العبارة il y a تصبح الجملة هناك كتاب جديد على المكتب أو يوجد كتاب جديد على المكتب. Il y a des taches sur l'écran. Il y a des taches sur l'écran. كلمة l'écran تعني الشاشة. des taches هذا اسم في حالة الجمع، مفرده une tâche. une tâche c'est un nom féminin. عندما نقول une tâche المعنى هو بقعة. إذا هنا نلاحظ أن الاسم في حالة الجمع. إذا معنى هذه الجملة باللغة العربية هناك بقع على الشاشة. هناك بقع على الشاشة، أو توجد بقع على الشاشة طبعا. Dans la semaine il y a 7 jours. Dans la semaine il y a 7 jours. الجزء الأخير من الجملة 7 jours لا شك أنك فهمته ببساطة عزيزي المتابع. في الدروس الماضية رأينا الأعداد من 6 إلى 10، والعدد الذي لدينا هنا هو 7. 7 jours تعني 7 أيام. Dans la semaine أي في الأسبوع. La semaine تعني الأسبوع. إذا معنى هذه الجملة في الأسبوع 7 أيام. طبعا يمكن أن نقول في الأسبوع هناك 7 أيام، لكن في اللغة العربية لا حاجة لإضافة كلمة هناك بما أن المعنى واضح. في الأسبوع 7 أيام. Dans la semaine il y a 7 jours. Il y a 2 grandes voitures devant la maison. Il y a 2 grandes voitures devant la maison. devant la maison تعني أمام المنزل. كلمة devant تعني طبعا أمام. بقية الكلمات لا شك أنك فهمتها عزيزي المتابع. عندما نقول 2 فهذا يعني 2، العدد 2. grande أي كبيرة، voiture سيارة، devant la maison أمام المنزل. إذا هنا نتحدث عن سيارتين. Il y a 2 grandes voitures devant la maison أي هناك سيارتان كبيرتان أمام المنزل. Il y a des invités avec Monsieur Talal. Il y a des invités avec Monsieur Talal. طبعا كلمة avec تعني مع. des invités سبق ورأيناها أيضا وتعني ضيوف. des invités ضيوف. إذا معنى الجملة هناك ضيوف مع السيد طلال، أو يوجد ضيوف مع السيد طلال. Il y a un petit problème. Il y a un petit problème. عندما نقول كلمة problème فالمعنى هو مشكل. le problème أي المشكل. petit هذه صفة تعني صغير. إذا معنى هذه الجملة هناك مشكل صغير، أو يوجد مشكل صغير. Il y a un petit problème. ماذا لو أردنا القول هناك مشكل كبير؟
كيف سنقول ذلك باللغة الفرنسية؟ طبعا il y a un grand problème. عوض petit سنستعمل الصفة grand. il y a un grand problème أي هناك مشكل كبير. Dans ma chambre il y a une petite table. Dans ma chambre il y a une petite table. طبعا عزيزي المتابع لا شك أنك فهمت جيدا معنى هذه الجملة، وهي في غرفتي طاولة صغيرة، أو في غرفتي توجد طاولة صغيرة، نفس المعنى في اللغة العربية. عندما نقول ما chambre فهذا يعني غرفتي. عندما نقول لا chambre عندما نستعمل l'article défini لا فهذا يعني الغرفة لا chambre. لكن إذا استعملنا ما chambre فهذا يدل على الانتماء أو الملكية. غرفتي ما chambre. Dans ma chambre il y a une petite table أي في غرفتي طاولة صغيرة. مرة أخرى ماذا لو أردنا القول في غرفتي طاولة كبيرة؟ سنقول Dans ma chambre il y a une grande table. Il y a une grande table. Il y a un accident sur la route. Il y a un accident sur la route. Un accident تعني حادثة. Sur la route أي على الطريق. هناك حادثة على الطريق. Il y a une seule possibilité. Il y a une seule possibilité. La possibilité تعني الإمكانية. إذن une seule possibilité أي إمكانية وحيدة. معنى الجملة إذن توجد إمكانية وحيدة أو هناك إمكانية وحيدة. Il y a quelque chose dans ma poche. Il y a quelque chose dans ma poche. نلاحظ عزيزي المتابع أننا لونا عبارة quelque chose بلون جديد. quelque chose هي كلمة هامة جدا ينبغي أن نحفظها. quelque chose تعني شيء ما. شيء ما. كلمة poche تعني الجيب. la poche الجيب. إذن ما poche تعني جيبي. إذن معنى هذه الجملة هناك شيء ما في جيبي أو يوجد شيء ما في جيبي. quelque chose شيء ما. Il y a quelqu'un près de la fenêtre. Il y a quelqu'un près de la fenêtre. La fenêtre سبق ورأيناها في الدروس الماضية تعني النافذة. près de تعني قرب. إذن près de la fenêtre أي قرب النافذة. عبارة quelqu'un كما رأينا بالنسبة لكلك شوز التي تعني شيء ما هي مشابهة لها. quelqu'un في الأصل quelque un، وقد حذفنا حرف أ ووضعنا بدله علامة أبوستروف. quelqu'un بكل بساطة تعني شخص ما أو أحد ما، أي عندما نتكلم عن الأشخاص عن الإنسان. أما quelque chose نستعملها عند الحديث عن الأشياء. إذا معنى هذه الجملة هناك شخص ما قرب النافذة أو هناك أحد ما قرب النافذة. Qu'est-ce qu'il y a dans ce sac? Qu'est-ce qu'il y a dans ce sac? نلاحظ عزيزي المتابع أن هذه الجملة عبارة عن سؤال أو عن استفهام، والذي جعلها كذلك هو استعمال عبارة qu'est-ce que. qu'est-ce que التي رأيناها في الدروس الماضية أيضا، والتي تعني ماذا أو ما الذي. مثلا نقول qu'est-ce que tu fais ماذا تفعل، أو qu'est-ce que tu écris ماذا تكتب، qu'est-ce que tu manges ماذا تأكل. qu'est-ce qu'il y a dans ce sac تعني ماذا يوجد في هذا الكيس. le sac يعني الكيس أو يعني أيضا الحقيبة. dans ce sac في هذا الكيس. عندما نقول le sac المعنى الكيس. إذا قلنا مثلا un sac المعنى كيس تصبح الكلمة نكرة. أما إذا قلنا ce sac فالمعنى هذا الكيس. هكذا إذن نصل لنهاية هذا الدرس. نتمنى أن تشاركوه مع أصدقائكم الراغبين في تعلم الفرنسية من البداية. ختاما وكالعادة نشكر لكم حسن المتابعة ونتمنى لكم دائما رحلة موفقة.